يسعد أوقاتكم الجميع وأهلا وسهلا فيكم. اليوم رح نعمل سوا كوكتيل من الفواكه، كمان رح نضيف له منتج ذات قيمة عالية حتى نزيد قيمته الغذائية. هذا المنتج هو الفطر الريشي زي ما انتم شايفينه، هذا منتج من DXN. كمان في عنا السبرلينا، السبرلينا برضه منتج من DXN، شركة DXN الماليزية العالمية. الأنواع اللي حضرتها معي هون اللي هي التفاح والكيوي والموز والأفوكادو. طبعا رح نحضر الخلاط هون ونضيف كل المكونات في الخلاط. مش رح نطلع صوت حتى نخلص. بعدها رح نفرجيكم كيف رح نضيف السبرلينا والفطر الريشي من DXN حتى نزيد قيمة هذا الكوكتيل. أنا ضفت له هون كاسة حليب، طبعا حسب الكمية اللي عندك بتحطي الحليب. الفطر الريشي صبايا من أجود أنواع الفطر على وجه الأرض. طبعا في 300 عنصر غذائي مفيد للجسم، وهو مكنسة الجسم، بنظف السموم، بيرمم كمان الخلايا من داخل الجسم. راح نضيفه هون على الكوكتيل تبعنا لحتى نستفيد منه بأجسامنا، بصحتنا، لأنه كلنا معرضين للشوائب والسموم في أجسامنا، سواء من الجو سواء من الأكل الغير طبيعي. الكل بيستخدم الوجبات السريعة. هذا هو الفطر الريشي صبايا. أنا ضفت ملعقة صغيرة طبعا على الكمية اللي أنا عملتها. كمان راح أكون طاحنة حبتين سبرلينا من قبل حتى أحطهم كمان بودرة، مش راح أكتر حتى ما يختلف لون الكوكتيل. راح أرجع أخلطهم لحتى يتجانسوا مع بعض. وأي إشي حبيباتي بتحبوا تزينوا الكوكتيل فيه، مثلا مكسرات، زبيب، جوز هند، كمان تقدري تحطي حبيبات الشوكولاتة الصغيرة، أي إشي بدك إياه أو أي إشي عندك متوفر بتقدري تزيني فيه. وصحتين وألف عافية. حبيباتي لا تنسوا الاشتراك إذا مش مشتركين، comment حلو زيكم، وكمان إعجاب إذا عجبكم الفيديو طبعا. أهلا وسهلا بالجميع، وصحتين وألف عافية لكل وحدة بتحافظ على صحتها، ولكل وحدة بتستخدم منتجات DXN حتى تحسن من صحتها وصحة عائلتها.